تفهم فيه وتجي خدمة نظيفة و impeccable، تشوف فيه. C'est le piquage. C'est le piquage، معناتها خدمة suivant la règle de l'art، فهمني، و soudure وكذا، وتشوف حتى les remontées، فهمني، كيفاه مجبوده وكيفاش كذا، ماهيش لعبه. C'est un art. C'est un art, oui, c'est un art. Demain, tu vas travailler sur le cuivre qui coûte les yeux de la tête. فهمني، غالي برشا نحاس، mais il faut pas معناتها faire un mauvais travail. فهمني، il faut travailler على la règle de l'art. باهي باهي، OK. ان شاء الله تكمل معنا السي محمد، وكلامي متوجه بصدق لشباب تونس، فهمني، شبابها وفتياتها aussi، معناتها حتى البنات راهو ينجموا يقراوا عنا. الصنعة ماهيش مختصة كان على الذكور، ماهوش صحيح، فهمني. تعمل هنا، انا نوعدك، انا تعمل هنا formation، نحكي على البنات ما نحكي، تعمل formation تنجم غدوه تحل une petite entreprise، انا pas ما تخدمش بدايه، تبقى تجيب زوز ثلاثة وهي تشرف. تشرف عليها. Supervise. Supervise ولا بس عليها. وصحيح في l'Europe هكا، في تونس عليها. احكي لهم على الطفلة ال jeune اللي قريتها وين مشت. Actuellement في كندا، actuellement في كندا. وكيفاش جاتك المرة الاولى indécise ومن بعد بدات بشوي بشوي تمكنت. وتغرمت. وعندنا تصورها، راهو مش حديث برك، نجي نعطوكم تصويره témoignage عندنا تحت. وتغرمت وتوا لاباس عليها في كندا، تخدم على روحها، فهمتي. قابلت امها dernièrement، قالت لي لاباس. وخذات confiance في روحها ولا؟ خذات confiance في روحها. هذاك الرسمي راه تاخذ confiance. معناتها ال période تاع disons يمكن 5 6 mois ولا اقل حتى. اقل. ومشات تقرا هي en même temps، يعني قالت انا je vais pas rester نقرا برك، نحب نتعلم صنعه، خاطر في كندا في ال pays البارده برشا. ركزت لها على سونترال وعلى ال production d'eau chaude sanitaire، on peut pas vivre sans، on peut pas vivre، فهمني. Donc c'est un métier vraiment honorable. انا بصدق بصدق بصدق، la plomberie qui touche le chauffage، production d'eau chaude، وضفنا لها en plus ال froid، معناتها يخرج كامل من هنا وقت يقول je suis plombier، chauffagiste، gazier، فهمني، en plus frigoriste، معناتها تنجم تقول trois en un، فهمني، وفي وقت وجيز. هاي الحكمة هي الوقت الوجيز، والسوم اللي عاملينه معناتها سوم معقول، معقول اكثر من معقول. Vu la qualité. Vu la qualité، والله c'est pas notre prix، mais نحن نشجعوا شباب تونس يا خويا بيه الفايده، يجيو بحذانا وشوفوا، اما ما نطلبوش فلوس، يجوا احضروا une journée، deux journées، شوفوا la façon كيفاش نخدموا ال matériel الموجود، vous serez بحول الله satisfaits وترجعوا. يعطيك الصحة. ميرسي يا عم ابراهيم.